مساء النور، كي دايرين احبائي؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا باحسن حال. الناس اللي دخلوا عندي جداد ولا اللي عندي القدام، شكرا بزاف على الكومنتات زوينين، شكرا على الدعم والاشتراك، نشكركم من قلبي. اي واحد ولا اي وحده دخلوا عندي. روتين جديد، فيديو جديد شاركت معكم اليوم. طلعت للسطاح كنجمع حوايج كانوا مصبنين، جمعتهم طاحوا في الارض. ايوا وجمعت شي، درت لي شي ترتيبات خفيفة. او فكرت قلت علاش ما نطلع الشميشه الفوق، يعني بمناسبة الشميشه فهي الشميشه نيت نيت سخون. ما كملت هذا الفيديو حتى صافي. ايوا قلت زعما انا كتكون الضو، كتكون الشميشه واضحة، ندير شي فيديو في السطح زوين. كي كتشوفوا هنا طاحت ليا ال ring light، كنت ما بيا ما عليا، كتبان ليا التليفون تلاح في بلاصة و ring light تلاحت في بلاصة. احفظ الله صافي ما تهرس، جا طاح التليفون على ظهرو، انا تخلعت مشيت كنجري الزيتو. ايوا المهم رديتو تاني صوبتو. صراحة ring light خسروها ليا، اللي جاي يهزها اللي جاي يخدم بها تصافي فوروها ليا. ايوا واش نديرو، الصبر وصافي. يا السكنة المشروكه هكا كتكون، يعني اي حاجة حطيتيها ما كتلقاهاش كما بتكون. اي حاجة كاين بنادم اللي ما تيفهمش، ما تيجي يهز حاجة وكون غير يقضي بها الغرض ويحطها لك ماشي مشكل، ولكن راه كيدوا الحاجة كيخسروها. اش غادي نديرو، صبروا تيسهل الله وفكوا الشوكة بلا كي تيقولوا بلا جرح صافي. المهم بمناسبة هنا حتى نيت بغيت نخلي واحد ال message في الفيديو العائلة، الاصدقاء المقربين ولا البعاد ولا المهم. كاينين شي ناس من العائلة من المهم اصدقاء، المهم اللي عرفناهم غير هنا في اليوتيوب، اللي من العائلة، البنات من العائلة. المهم كيقول لك علاش ما كتجمعيش معنا في واتساب، علاش ما كترديش، علاش ديما ساده الواتساب. فانا بغيت نقول لكم غير خاصكم تفهموا دابا هاد العالم اللي انا داخله ليه دابا ديال اليوتيوب راه ماشي ساهل، ماشي ساهل باش دير محتوى او دير فيديوهات او تنشر فيديوهات كل نهار. ماشي ساهل باش تصور، ماشي ساهل باش تمونطي. راه غادي نقولوا تقريبا راه غادي دير كاع ساعة ديال المكانة ديال التصوير ولا نص ساعة، ولكن المونتاج راه ماشي ساهل. OK montage ماشي ساهل، يعني العالم ديال المونتاج راه حاجة اخرى. يعني باش يمكن ليا انايا نمونطي ونصور ونهضر واتساب راه ما يمكنش، مستحيل. كنهضر ولكن راه يعني الوقت اللي غادي نقدر نهضر غنهضر، يعني الوقت اللي كيدي ليا كامل غير هذا المونتاج. يلا كنت مع حياتي تا انا اليومية، البيت، النظافة ديالي والملابس، بغيت نقول زعما الاكل ديالي، البنت، شحال من حاجة. وانسان راه ما غاديش يبقى يقابل على حاجة وحده، راه كنخدموا هك وهك وهك. المونتاج بوحدو كيدي وقت كثير، وخصوصا ليا انا راني غير مبتدئة وبزز بزز تتعلمت شوية، وما نقولش راني تعلمت بزاف. حتى انا كنتبع غير مع الفيديوهات وكنقل، يعني صراحة راني كنلقى صعوبة. ايوا ماشي ساهل هادشي، وخصوصا الناس اللي ما قاريينش بحالي انا راه ما قارياش، راه غير قدره الله باش كنتمشى. باش نكذب عليكم ونقول لكم راني قرايت ولا في شي حاجة ولا في مدرسه، ولا راني ما قارياش. وكي كتشوفوا يعني راني مازال مبتدئة وعا بشوي بشوي باش كنتعلم. و زائد انني ما عنديش امكانيات، يعني مثلا PC ولا تليفون كبير كيهز، ولا راه انا عندي تليفون غير صغير ويلا 30 جيجا وكنتكافح معاه وكيعمر ليا، وكنبقى ندير عا فيديو واحد ونعاود نحذفو ونعاود تاني نصور وكيعمر وكيتكوانسا، وبعض المرات غير ميساجات ما كنقدرش نرد عليهم. هنايا هادشي كامل كنوضحو غير على حساب اشخاص ولا البنات اللي كيقولوا لي علاش ما كتهضريش معنا بزاف. المهم. الا ما عندكش، باختصار الا ما عندكش الصبر ديال ايوب تقريبا راه ما غادي دير والو، ما غاديش تقدر دير والو، وغادي تمرض بالاعصاب وغادي يعني الله المستعان. حنا غير الشكوى لله. ايه والله الشكوى لله، هادشي اللي كاين. ايوا صافي. المهم انا دابا كنجمع حويجات، هانتوما كي كتشوفوا الشميشه حارة. تلاقيت هنايا واحد السروال ديال بنت اختي لايح، وقلت نجربو، يعني نجربو شوف كي غيجيني. انا غنلبسو، ها هو. المهم كيجاني الجين. انا راه خصني نولي ندير عرض ديال الازياء. تجيش معايا ولا لا؟ كيبان لي غتجي معايا فنه. المهم انا لبستو هنا. ايوا اللي دخل عندنا ما تنساش دير اشتراك في القناة. الناس اللي دخلوا عندنا جداد فضلا الا بتحبوا ديروا اشتراك باش يبقاو يطلعوا لكم فيديوهات ديولي وحركه explore. وشكرا على كل شيء. ايوا هادشي اللي كاين.